عايزه اقول لكم الخطوه دي مش مهمه، الخطوه دي هي اهم حاجه في الرز المعمر. جربوها وهتدعولي. انا دلوقتي المفروض ان انا حمرت السمان بتاعي وعايزه احطه في الطاجن. طيب هحطه ازاي؟ قولوا لي بقى احطه ازاي. هوريكم نحطه ازاي. انا هاخد شويه من الرز اللي انا حطيته كده اهو اهو. انا كان كل همي ان انا انقع الرز ده في اللبن وهو سخن. بصوا بقى، ده السمان اهو، انتوا مش شايفينه اكيد. ده السمان اهو بعد ما اديته تشويحه على البوتاجاز. يعني لازم تديله تشويحه كده وبعد كده تحطيه في الطاجن اهو. هبتدي انا ارصه كده في الطاجن بتاعي زي الفل اهو. بصي ايوه هي دي السمانات، تمام جدا. طيب هعمل ايه بقى يا شيف ياسو؟ شفتوا بقى الرز الجميل ده؟ نحطه على الوش ونجيب الزبادي اللي احنا عملناه كده كده. والله اطعم طاجن رز بالسمان ممكن هتاكلوه في حياتكم. تعالوا ندخله الفرن.